السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اليوم سأتكلم عن حدث آثار إعجابي وإعجاب الجمهور المغربي لردة فعل اليوتيوبر ثوكدن، حيث إن هذا الأخير قام بمساندة الفريق الوطني المغربي في كلا المباراتين ضد كرواتيا وبلجيكا. فمن هو هذا الشخص يا ترى؟ ثوكدن هو أحد مستخدمي يوتيوب ومقره في لندن بالمملكة المتحدة. يصور مقاطع الفيديو الخاصة به مع والده الذي يحمل اسم ثوكداد. قرر ثوكدن الذهاب لا قطر لتصوير أجواء المباريات وعيش تجربة جديدة في الوطن العربي. هذا الشاب البالغ 21 سنة من عمره لم يسبق له وسمع زئير الأسود إلا أن صادف نفسه وسط الجمهور المصنف أفضل عالميا في تشجيع الفرق المحلية والوطنية، وتحت سحر النشيد الوطني المغربي. أجمع عدد من الإعلاميون والناقدون المتخصصون في كرة القدم على كون الجمهور المغربي الأفضل على الإطلاق في ترديد النشيد الوطني خلال مباريات الدور الأول لمونديال قطر 2022، والذي يصنف من أكثر الأنشدة تأثيرا على كافة الناس. ونشر العشرات من الإعلاميين، بينهم بلجيكيون وكروات وقطريون، مقاطع فيديو للجمهور المغربي خلال عزف النشيد الوطني المغربي بتعليقات إعجاب. لم يصدق هذا الشاب ماهية الأسود حتى استشعرها، وغامرت عيناه الدموع بمدى فرحته وحبه لهذا الفريق الرائع. قمة احتفالية جماهير الأسود، سواء القاطنة بقطر أو تلك التي حجت من كل المدن المغربية ومن باقي دول العالم، تجسدت خلال لحظة عرف النشيد الوطني. الكل يردد وبحماسة كبيرة وبروح وطنية عالية وباحترام كبير أيضا اتضح عندما قابلت الجماهير عزف النشيد الوطني البلجيكي بما يليق باللحظة من احترام وتقدير. الأسود أمتعت والجماهير ابدعت، والأكيد أن السهرة ستتواصل بسوق واقف بالدوحة وبالمدن المغربية والعواصم العالمية في ليلة ستكون بيضاء، وفي انتظار الفرحة الكبرى، فرحة العبور للدور الثاني على حساب كندا إن شاء الله. أتمنى أن تكونوا استمتعتم بمشاهدة هذا الفيديو. لا تبخلوا علينا بالضغط على الزر لايك والاشتراك في القناة تشجيعا لنا في إنشاء المزيد إن شاء الله. شكرا، والى اللقاء.